وترتوني وترتوني. خلصنا بقى، خلصنا. يلا خلص اليوم. معنا غرض واحد. شو أكلته المفضلة لبديع؟ فاصوليا. مظبوط. بديع حسابك بطل هون، وين صار حسابك؟